اللهم أدم على بلادنا نعمة الأمن والإيمان، اللهم أدم على بلادنا نعمة الأمن والإيمان والسلامة والإسلام، واحفظ رجال أمننا وجنودنا يا قدوس يا سلام. اللهم احفظ ولي أمرنا ووفقه بتوفيقك، ووفقه ولي عهده لكل ما تحب وترضى. اللهم وفقهم لكل ما فيه صلاح للبلاد والعباد، ولكل ما فيه عز ونصر وتمكين للإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واحمي حوزة الدين، وانصر كتابك وسنة نبيك وعبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا الصيام والقيام وتلاوة القرآن. إلهنا قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم. إلهنا هذا الدعاء ومنك الإجابة، فأعط كل سائل منا مراده، فأعط كل سائل منا مراده، واكتب لنا الحسنى وزياده. وصل اللهم وسلم على نبيك المصطفى وخيرة خلقك المجتبى، وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى.